Untuk salat tarawih kita malam ini 8 rakaat aja. 8 rakaat. Jadi kalau kebiasaan kita 20. Malam ini kita 8 untuk menyingkat waktu. Karena Mbah ini ada tausiah agama. الصلاة جامعة الصلاة جامعة الصلاة جامعة للصلاة التراويح رحمكم الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. استقيموا. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. اللهم صل على محمد وصل على رسولك سيدنا محمد وصل على رسولك سيدنا وحبيبنا شفيعنا وبركتنا ومولانا محمد صلاة كاملة صابكم الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. سبحان الملك المعبود سبحان الملك الموجود سبحان الملك الذي لا يموت أبدا أبدا سبح قدس ربنا رب الملائكة والروح إلا الله الله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم آمين يا الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا وعن والدينا وجميع المسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وصل على رسولك سيدنا محمد وصل على رسولك سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وجهر بركتنا ومولانا محمد صلوا صلاة القيام أصابكم الله الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. اللهم صل على محمد وصل على رسولك سيدنا محمد وصل على رسولك سيدنا وحبيبنا شفيعنا وجهرنا بركتنا مولانا محمد صلوا صلاة قيام أصابكم الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Subhanal malikal ma'mur, subhanal malikal mawjud. Subhana rabbuna rabbul malaikati warra. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla إلا بالله العلي العظيم. آمين آمين يا رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم اجعلنا بالإيمان كاملين ولفرائضك مؤدين وعلى الصلوات حافظين وللزكاة فاعلين ولما عندك طالبين ولعفوك راجين وبالهدى متمسكين وعن اللغو معرض وفي الدنيا زاهدين وفي الآخرة راغب وبالقضاء راض وللنعماء شاكر وعلى البلاء صابرين وتحت لواء سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يوم القيامة سائر والحوض وارد وفي الجنة داخلين وعلى سريرة الكرمة قاعدين وبحور عين متزوجين ومن سندس واستبرق وديباج لابس ومن طعام الجنة آكل ومن لبن واصل مصفين شاربين بأكواب وأباريق وكأس من معين مع الذين امتعن من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين حسن أولئك رفيقا ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. اللهم اجعلنا في هذه الليلة الشهر الشريفة المباركة من السعداء المقبولين ولا تجعلنا اللهم من الأشقياء المردودين. إلهنا عافنا واعف عنا، إلهنا عافنا واعف عنا، إلهنا عافنا واعف عنا، واغفر اللهم لنا ولوالدينا ولأمهاتنا ولأجدادنا ولجدد مشايخنا وجيرنا جميع الحقوق علينا ولسلطان ولمن أحبه والإنسان إلى من أوصانا بدعاء ولمن هدانا وهدينا إلى الخير وجميع المسلمين والمسلمات من الأحياء منهم والأموات وتب اللهم السلامة علينا وعليهم وعلى عبيدك الحجاج والغزاة والزوار والمسافرين في البر والبحر من المسلمين وقنا شر الظالمين وانصرنا على القوم الكافرين يا مجيب السائل واختم منك بخير أجمعين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. الحمد لله رب العالمين. اغفروا واتروا وكرموا وللأسر الصيام الوتر ركعتين رحمكم الله. لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم عليه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد، لكم دينكم ولي دين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. يغفروا واتروا وكرموا وللأسرى الصيام الوتر ركعة رحمكم الله. لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم عليه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. يا لطيف يا كافي يا حفيظ يا شفيع يا لطيف يا كافي يا حفيظ يا شفيع الله يا لطيف يا وافي الله يا كريم أنت الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إلا الله الله لا إله إلا الله لا إله. آمين آمين يا رب العالمين محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم نسألك إيمانا دائما ونصر يقينا صادقا قلبا خاشعا ونسألك لسانا ذاكرا ونسألك عملا متقبلا ونسألك رزقا حلالا واسعا مباركا ونسألك تجارة لن تبور ونسألك دينا قيما ونسألك العفو والعافية ونسألك العافية ونسألك الشكر على العافية ونسألك غنى عن الناس. اللهم ربنا تقبل منا صلاتنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا وخشوعنا وانت ربنا تغسلنا يا الله وتغسلنا يا رحمن وتغسلنا يا رحيم. ربنا هب لنا ذريتنا قرة أعين للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا وسلم الحمد لله رب العالمين. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu sawma ghadin an adai fardi syahri ramadhani hajihi sanati lillahi ta'ala. Sajaku puasa esok hari daripada menunaikan fardu bulan Ramadan ini tahun karena Allah Ta'ala. Yang jauh merapat dulu. Ya, yang jauh mendekat, yang mendekat merapat kayak nah. Kalau mau dibuka tirai, dibuka aja ada Bapak. Logo ibu-ibu hendak melihat. وملء الأرض وما بينهما وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين إمامنا وقدوتنا حبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله عليه وعلى آله وصحبه أفضل الصلاة وأتم التسليم. ثم أما بعد أيها الإخوة المسلمون الأخوات المسلمات أحييكم بتحية الإسلام فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. ما شاء الله. يقول ربنا تبارك وتعالى في القرآن الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله
لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. في هذه الآية الكريمة يبين ربنا تبارك وتعالى أنه أسرى بالنبي محمد صلى الله عليه وسلم من المسجد الحرام بمكة إلى المسجد الأقصى في فلسطين، ثم صلى النبي صلى الله عليه وسلم إماما بالأنبياء والمرسلين جميعا في المسجد الأقصى المبارك، ثم عرج إلى السماوات العلى للقاء الله تبارك وتعالى. Beliau mengutip dari ayat Al-Quran surah Al-Isra, subhanalladzi asra ila akhir, yang mana ayat tersebut Allah Subhanahu wa taala menerangkan kepada kita semua akan kemuliaan daripada Masjid Al-Aqsa, karena menjadi satu buah sejarah tentang terjadinya peristiwa Isra dan Mi'raj, yaitu Nabi diisrakan oleh Allah mulai Masjidil Haram ke Masjid Al-Aqsa, kemudian menjadi imam bagi para anbiya dan rasul, kemudian diangkat ke langit untuk bertemu dengan Allah. وكذلك من أهمية المسجد الأقصى في الإسلام قول نبينا صلى الله عليه وسلم: لا تشد الرحال إلا إلى 3 مساجد، المسجد الحرام ومسجدي هذا والمسجد الأقصى. Ujar Nabi, jangan kalian melakukan perjalanan yang jauh untuk beribadah ke masjid-masjid kecuali 3 masjidnya. Silahkan berjauh-jauh, silahkan luangkan waktu, gunakan harta, tenaga, silahkan. 3 masjid ini mana? Masjidil Haram, Masjid Nabawi, dan Masjid Aqsa. وكذلك قول نبينا صلى الله عليه وسلم: الصلاة في المسجد الحرام ب100,000 صلاة، والصلاة في المسجد النبوي ب1000 صلاة، والصلاة في المسجد الأقصى ب500 صلاة فيما سواهم، أي أن الصلاة تضاعف في هذه ال3 مساجد بركتها وثوابها عن دون باقي المساجد على مستوى العالم. Nabi juga bersabda, salat di Masjidil Haram pahalanya 100.000 kali lipat ganda. Salat di Masjid Nabawi pahalanya 1000 kali lipat ganda. Salat di Masjid Aqsa pahalanya 500 kali lipat ganda. Sembahyang di masjid kita, Masjid Baitur Rahman lah. Masjid Baitur Rahman biasa-biasa aja. وعندما فتح عمر بن الخطاب رضي الله عنه وأرضاه الخليفة الثاني أمير المؤمنين أرض فلسطين، جعل أرض فلسطين أرض وقف إسلامية، أي أنها ملكا للمسلمين جميعا وليست ملكا للفلسطينيين وحدهم، فأنتم لكم الحق في أرض فلسطين وفي المسجد الأقصى المبارك مثل ما لي الحق في أرض فلسطين وفي المسجد الأقصى المبارك. Ketika Amir Mukminin Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu menaklukkan daripada negeri Palestina dan Masjid Aqsa, maka beliau pun membuat pengumuman bahwasanya Masjid Aqsa negeri Palestina adalah wakaf bagi seluruh kaum muslimin seluruh dunia sampai hari kiamat. Artinya kita sebagai kaum muslimin di negeri Indonesia pun punya hak yang sama seperti beliau orang Palestina tentang Masjid Aqsa. ولكن في الفترة الأخيرة حاول الاحتلال الإسرائيلي الصهيوني هدم المسجد الأقصى المبارك وبناء معبد يهودي يسمى بهيكل سليمان على أنقاض هذا المسجد المبارك كي يكون معبدا يهوديا يعبد فيه بدلا من المسجد الأقصى الذي يعبد فيه الله وحده سبحانه وتعالى. Namun di tahun-tahun terakhir para Zionis Israel berusaha untuk menghancurkan Masjid Aqsa karena ingin membangun sebuah kuil tempat ibadah bagi orang Yahudi, ya, gantian Masjid Aqsa. Di tempat itu dibangun kuil Haikal Sulaiman sebagai tempat
atau kiblat bagi orang-orang Yahudi. ونتيجة لذلك قام إخوانكم في فلسطين بالدفاع عن المسجد الأقصى المبارك ضد الهدم وضد أن ينكل فيه هذا الاحتلال الإسرائيلي. قام إخوانكم في فلسطين بالدفاع عن المسجد الأقصى المبارك بأنفسهم وأولادهم وأموالهم وأعراضهم، بل وإن الاحتلال الإسرائيلي قد هدم جميع المدارس والمنازل والمساجد بل والمستشفيات في قطاع غزة انتقاما من أهل فلسطين لذلك. Namun saudara-saudara kita di Gaza, Palestina tidak membiarkan itu terjadi. Mereka berjuang, mereka berkorban sampai titik darah penghabisan, tidak akan membiarkan Masjid Aqsa dihancurkan oleh Zionis Israel. Sehingga apa yang terjadi? Orang-orang Yahudi gagal untuk menghancurkan Masjid Aqsa. Karena marah, geram, dengan itu mereka menyerang warga sipil kota Gaza. Sehingga hancurlah rumah-rumahnya, hancurlah rumah sakitnya, hancurlah sekolahannya, hancurlah masjidnya, pasarnya. Sehingga pada hari ini tidak ada lagi bisa sekolahan. Ya, sekolahan untuk program anak-anak Gaza untuk belajar. Pada anak-anak Gaza ingin belajar seperti anak-anak kita. Mereka ingin bermain seperti anak-anak kita. Mereka ingin sekolah, mereka ingin jajan seperti anak-anak kita pada umumnya. Namun kebahagiaan itu telah direnggut dengan paksa oleh mereka para Zionis Israel. ومن نتائج هذا العدوان الإسرائيلي الصهيوني على قطاع غزة كما تشاهدون في الأخبار وفي وسائل الإعلام أن الاحتلال قد هدم جميع المدارس في قطاع غزة، حتى أن الأطفال الصغار لا يستطيعون الذهاب إلى المدرسة نتيجة لقصف المدارس، فقد خسروا عامين دراسيين من حياتهم مثلما باقي أطفال العالم، حيث أن الأطفال في جميع العالم يستطيعون الذهاب إلى المدرسة، لكن أرض فلسطين وأهل فلسطين وأطفال فلسطين لم يستطيعوا ذلك نتيجة العدوان الحالي. Alhasil semenjak 2 tahun program sekolah formal terhenti. Ya, 2 tahun dah dakwah sekolah. Ya, dakwah belajar, dakwah bermain. 2 tahun sudah. Bayangkan. Tidak ada anak Gaza yang bisa sekolah, tidak ada anak Gaza yang bisa belajar. Ya. Ini situasi kondisi yang saat ini dirasakan oleh anak-anak kota Gaza. ولكننا بفضل الله تعالى نستمد الصبر والعزم والثبات من قول ربنا ومن كلام ربنا في القرآن الكريم، فما يثبت إخوانكم في قطاع غزة وما يصبرون على ما يصبرون عليه إلا بتمسكهم بكتاب ربنا وبالقرآن الكريم. ومثال ذلك قول ربنا تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا. Dan kami penduduk kota Gaza senantiasa bersabar atas ujian yang menimpa kami ini. Kenapa kami senantiasa berpegang teguh dengan Al-Quranil Karim, yang mana diceritakan bagaimana pahala orang-orang yang bersabar. Cerita orang-orang yang bersabar, janji Allah kepada orang yang bersabar. Perintah Allah supaya kita bersabar. Ya ayyuhalladzina amanu sabiru wasabiru warabitu. Wahai orang beriman, sabarlah kalian. Saling menasihatilah tentang sabar. Saling kokoh mengokohkan kalian antara sama lain. Supaya kalian termasuk orang yang bersabar dan bertakwa kepada Allah. ومن صور هذا الصبر قصة قصيرة أرويها على مسامعكم حدثت في الحرب الحالية وفي العدوان الحالي على قطاع غزة، ألا وهو الأب الذي ذهب إلى السوق كي يشتري طعاما لأبنائه الصغار ولزوجته، فما أن كان في السوق سمع صوت انفجار حصل بجانب السوق، فما أن عاد إلى بيته ليجد أن القصف قد حصل على بيته، وأن الذين استشهدوا هم أبنائه وبناته الصغار، هم فلذة كبده،
وزوجته قرة عينه استشهدت كذلك نتيجة لهذا القصف، فقد خسر جميع أفراد أسرته، أبنائه الصغار وبناته وزوجته، فما كان منه إلا أن قال: يا رب إني رضيت فرض عني، يا رب إني أصبر وأحتسب ذلك لوجهك الكريم، وأحتسبهم عندك من الشهداء، فاجعلهم يأخذوا بيدي إلى الجنة كي يكونوا سببا في دخول الجنة. Dan di antara contoh tentang kesabaran tersebut adalah kisah seorang ayah pada suatu hari ketika dia melihat di rumahnya tidak ada makanan, sedangkan anak istrinya dalam keadaan kelaparan. Dia pergi ke pasar. Mungkin ada yang bisa dibeli atau mungkin ada sesuatu donasi yang sedang dibagi-bagi. Namun ketika itu, ketika dia sedang di pasar atau di jalan, jatuhlah sebuah bom meledak. Alangkah terkejutnya dia. Ternyata rumahnya terkena bom. Rumahnya hancur. Dan apa yang terjadi? Di antara jenazah mayat yang dievakuasi terdapatlah istrinya yang telah berlumuran dengan darah. Dia adalah pendamping hidupnya, penyemangat hidupnya, penopang di dalam kesulitan untuk menjalani kehidupan. Telah tergeletak di atas tanah dalam keadaan yang begitu mengenaskan, telah tak bernyawa. Bukan hanya itu, putra-putrinya juga. Dengan keadaan yang begitu memilukan hatinya. Hancur lebur, potong anggota batang tubuhnya. Pada anak-anak itu adalah tumpuan hatinya. Penyejuk jiwanya, penyemangat di kala susahnya. Penghibur di kala laranya. Anak-anak itu yang senantiasa bermain dengannya. Padahal mereka masih kecil. Sudah mengalami penderitaan yang begitu teramat besar. Dalam keadaan yang begitu mengenaskan dan mengeluhkan hati, anak-anak itu terbaring di atas tanah dalam keadaan telah tak bernyawa. Bayangkan, seandainya itu terjadi kepada kita, mungkin kita akan gila, mungkin kita akan protes kepada Allah. Ya Allah, kenapa Engkau berikan ujian ini kepadaku bukan kepada orang lain? Tapi tidak dengan saudara Muslim kota Gaza. Dengan penuh kesabaran, penuh keteguhan di dalam hatinya, dia mengangkat kedua tangannya seraya berdoa, ya Rab, ambillah hartaku, ambillah istriku, ambillah anak-anakku, silakan ambil jiwa ragaku ini, semua milikmu dan kami akan kembali kepadamu. Ambil semuanya ya Rab, aku tidak peduli, asalkan Engkau ridha. Terimalah mereka semua sebagai syuhadamu. Jadikanlah anak-anak ini, terimalah mereka sebagai bukti kami dalam perjuangan memperjuangkan Masjid Aqsa. Jadikan mereka pada hari kiamat yang menungguku di depan pintu surga dan menarik tanganku sehingga kami bersama-sama menuju surgamu ya Rab. Inilah munajat, doa yang dihantarkan daripada seorang hati yang telah hancur, namun dia tetap teguh, sabar karena ini ujian daripada Allah. ونستمد كذلك الصبر من قول ربنا تبارك وتعالى والذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. أي أن الله سبحانه وتعالى يوصينا بأنه إذا أصابتنا مصيبة نقول إنا لله وإنا إليه راجعون. وبفضل الله إخوانكم في قطاع غزة يؤمنون بهذا القول ويؤمنون بكلام ربنا، لذلك يقولون إنا لله وإنا إليه راجعون.
Dan kami juga berusaha untuk mempraktekkan daripada firman Allah, alladzina idza asabatum musibah, dan orang-orang yang ketika musibah menimpa mereka, mereka berkata innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Mereka lah orang yang mendapatkan rahmat, mereka lah orang-orang yang mendapatkan petunjuk daripada Allah. Alhamdulillah para saudara-saudara kita yang terkena musibah di kota Gaza, setiap ujian yang menimpa mereka, mereka selalu mengembalikannya kepada Allah. Mereka selalu bersabar, mengharap dalam setiap ujian ada hikmah yang tersirat yang Allah berikan kepada mereka. لذلك أوصي نفسي وإياكم بثلاث واجبات أساسية وهي من واجبات المسلم على المسلم. أما الواجب الأول فهو الدعاء بإخلاص لإخوانكم في قطاع غزة وفي أرض فلسطين، فإنهم يعانون صعوبة شديدة جدا، ومن واجب المسلم على المسلم خصوصا في هذا الشهر الكريم شهر رمضان المبارك الذي تقبل فيه الدعوات أن ندعو لهم أن ينصرهم الله وأن يعزهم الله وأن يفرج عنهم الله وأن يطعمهم وأن يؤمنهم من خوف. Oleh karena itu, apa kewajiban kita kaum muslimin terhadap saudara-saudara kita di Gaza, Palestina? Pertama kata beliau adalah doa. Terlebih pada bulan suci Ramadan, doa kita diijabah oleh Allah. Mari kita mendoakan saudara-saudari kita di Gaza, Palestina. Mudah Allah Subhanahu wa taala memberikan kemenangan kepada mereka, kemudahan kepada mereka, membebaskan Masjid Aqsa, membebaskan mereka daripada penjajahan ini. آمين. وأما الواجب الثاني فهو أن نتعلم نحن وأن نعلم أبناءنا وبناتنا الصغار أهمية ومكانة المسجد الأقصى في الإسلام كي تكون هذه القصة وهذه القضية حاضرة في أذهانهم وعقولهم، فهي جزء من هذا الدين العظيم كما بينت لكم في الآية الكريمة وفي الأحاديث النبوية. Kewajiban yang kedua adalah didik anak-anak kita tentang pentingnya memuliakan Masjid Aqsa. Karena Masjid Aqsa adalah bagian daripada agama, dia adalah bagian dari syiar-syiar Islam. Ya, anak-anak kita itu nakaya di masjid di Palestina namanya Masjid Aqsa. Itu sampai detik ini dikuasai oleh Zionis Israel. Terbatas orang-orang yang bisa masuk. Suatu saat kaum muslimin akan menaklukkannya kembali. Apabila terbuka jalan, ikuti. Terbuka jalan, ikuti. Karena bisa dengan diri, dengan harta barang. Dengan apakah? Ikuti daripada pembebasan, penaklukan Masjid Aqsa dan negeri Palestina. Siap? وأما الواجب الثالث والأخير فهو من أراد أجر المجاهد في سبيل الله كأنه يجاهد على أرض فلسطين، فأمامه باب مفتوح لذلك، ألا وهو قول ربنا تبارك وتعالى وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم. فالجهاد بالمال قد يعدل الجهاد بالنفس إذا خلصت النية، إذا كانت النية خالصة لوجه الله تعالى فإن الله سبحانه وتعالى يكتب أجر المجاهد بنفسه للمجاهد بماله، وقدم الله سبحانه وتعالى المجاهد بالمال على المجاهد بالنفس في الآية وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم. Kewajiban yang ketiga sebagai penutup yaitu bagi siapa yang ingin berjihad dengan hartanya, maka pintu terbuka dengan selebar-lebarnya. Ya. Allah berfirman, "Wajahidu bi amwalikum wa anfusikum." Berjihadlah kalian dengan harta dan diri kalian. Allah dulukan dengan harta di sini. Kenapa? Karena orang yang berjihad dengan harta itu bisa mengimbangi orang yang berjihad dengan jiwa raganya. Kalau niatnya benar. Ya, kalau ikhlas niatnya. Oleh karena itu kita jangan tinggal diam, berpangku tangan melihat kezaliman ini. Ya, apa yang kita buat, buatlah. Apa yang bisa kita korbankan, korbankanlah. Apa yang kita bisa infakkan, infakkanlah. Minimal itu meringankan sedikit daripada penderitaan, beban daripada saudara-saudari kita di Gaza, Palestina. Setuju? Siap? Takbir. الله أكبر.
بارك الله لي ولكم وأشكركم على حسن استماعكم وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال إنه هو ولي ذلك والقادر عليه والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Beliau berterima kasih kepada kita Sabartan, panitia Masjid Baitur Rahman khususnya, dan semua saudara, saudari, bapak, ibu-ibu semuanya atas diterimanya kami dalam sampai Ramadan pada kali ini. Dan beliau juga mendoakan kita semua sebenarnya kita berkah dunia akhirat, selamat dunia akhirat, dan mudah-mudahan malam hari ini kegiatan kita menjadi bukti bahwasanya kita bersama Palestina. Takbir. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin.